انت ما بتخجلي من حالك؟ انت من شو معجونة؟ ما عم بفهم. العالم طلع معها حق، المرأة هي أكبر عدو للمرأة. انت شو قصتك وليش كثير مصرة تقتلي أي مرة بتطلع بوشك؟ تسكتي وإلا رح تكوني انت ضحيتي الثانية. وقف لشوف. أرجون، أرجون، أرجون. أكاش اركض وراه، هو بيعرف وين أجيها. اركضوا وراه بسرعة بالحقكن. انتبهي بيني. أكاش، بيني تعالي رح يهرب. يلا يا شباب. جيا، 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 جيا. جيا، جيا. مرت عمي، شو صار لك؟ يعني معقول ما بقدر أطلب الرضا من مرت عمي؟